اللہ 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 اللہ۔ قال الامام الترمذی رحمہ اللہ تعالی باب ما جاء لا تقبل صلاة بغیر طہور وبالسند المتصل منا الى الامام الترمذی رحمہ اللہ تعالی قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابو عوانة عن سماك بن حرب وحدثنا هناد قال حدثنا بكيع عن إسرائيل عن سماك عن مصعب بن سعد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول قال هناد في حديثه إلا بطهور قال أبو عيسى هذا الحديث أصح شيء في هذا الباب وأحسن وفي الباب عن أبي المليح عن أبيه وأبي هريرة وأنس رضي الله تعالى عنهم وأبو المليح بن أسامة اسمه عامر ويقال زيد بن أسامة بن عمير الهذلي۔ اب آخری حدیث وبالسند المتصل منا إلى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا هارون بن موسى بن أبي علقمة الفروي المدني قال حدثني أبي عن هشام بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد أذهب الله عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء مؤمن تقي وفاجر شقي والناس بنو آدم وآدم من تراب قال وهذا أصح عندنا من الحديث الأول وسعيد المخبري قد سمع أبا هريرة ويروي عن أبيه أشياء كثيرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وقد روى سفيان الثوري وغير واحد هذا الحديث عن هشام بن سعد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث أبي عامر عن هشام بن سعد أو كما قال۔ یہ ترمذی شریف میں نے اپنے استاد رئیس المحدثین شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا محمد شریف صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھی، اور وہ شاگرد تھے محدث العصر حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے، اور ان سے آگے سند معروف ہے۔ مجھے اپنے استاد محترم سے جن سے میں نے درسن پڑھا، اور اس کے علاوہ جن جن اکابر اور مشائخ سے مجھے روایت حدیث کی اجازت حاصل ہے، اس مجلس میں موجود تمام اہل علم حضرات کو میں صرف برکت حاصل کرنے اور اکابر کے مبارک سند کے سلسلے کی برکات کے حصول کی نیت سے اجازت دے رہا ہوں۔